السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. كل متابعينا على القناة، طبعا في بداية الفيديو بحب أقدم تحية شكر لكل الناس اللي بتتابعنا وكل المشتركين على القناة، وبقول لهم شكرا. بفضل الله داخلين على 15,000 مشترك، ده بدعمكم للقناة وتحفيزكم لينا. إن شاء الله النهاردة بنقدم لكم فيديو خاص بصيانة الغسالات الفوق اوتوماتيك، وده ردا على اسئلة المتابعين على القناة ان بتواجههم مشكلة صوت اهتزازات ودربكة بتحصل في الغسالة ومش عارفين سببها ايه. النهاردة بإذن الله في الفيديو اللي خاص بينا هيكون رد على المشاكل ديت، وازاي ان احنا نتلاشاها، وازاي ان احنا نحلها باذن الله مع بعض. وتعالوا بينا نشوف ازاي هنحل المشاكل وايه هي المشاكل اللي موجوده معانا في الغساله الفوق اوتوماتيك. يلا بينا. ادي كده الغساله الفوق اوتوماتيك اللي خاصه بينا. الناس بتقول ان بيحصل صورة خبط في الغسالة اثناء عملية العصر. طبعا الغسالة اللي احنا بنشرح عليها ديت غسالة توشيبا 10 كيلو فوق اوتوماتيك. طبعا توشيبا تفضلت مشكورا وعملت لنا حاجة اسمها ميزان غسالة. ده الميزان اللي خاص بالغسالة، ده بيوزن الغسالة على الأرض. لو انت عندك بلاط، عندك أرضية، عندك سيراميك، عندك رخام، الميزان ده بنقدر نتحكم في ضبط الغسالة على الأرض. عندك مثلا الأرضية فيها زاوية ميل عشان مثلا المية بتنزل على البيبة، أيا كان الميزان ده بيسنتر الغسالة على الأرضية عن طريق الرجول اللي موجودة في الغسالة. بتلاقي ان النقطة او الفقاعة الهوائية اللي موجودة هنا جت في نص علامة الزائد اللي موجودة في الغسالة. طيب انا دلوقتي لو ما عنديش الميزان ده، او الغسالة اللي عندي مش توشيبا، اي نوع غسالة تاني، انا بقدر اجيب ميزان مية عادي وبظبط عليه الغسالة بتاعتنا بدون مشكلة. ده بالنسبة ان الغسالة لو واخدة زاوية ميل في جنب معين، سواء كده أو كده أو كده أو كده، هتبتدي تسمعي الصوت ده وهي أثناء عملية العصر. إن عملية العصر بتتم بسرعة عالية، فهتضطري إن أنت تسمعي صوت خبط بيحصل أثناء عملية العصر بسبب ميلان حوض الغسيل او حلة الغسالة اللي قدامنا دي. طيب من اهم الاسباب التانية ان الغسالة لو بقالها فترة، الغسالة عندك بقالها فترة، اللي بيحصل ان الغسالة دي شغالة على 4 مساعدين او سوست موجودة في الزوايا بتاعة الغسالة. ال4 اركان بتاعة الغسالة بيوجد مساعدين للغسالة، على اساس ان انت مثلا اللفة دي والحركة دي على مساعدين. ان انت تعبي الغسالة غسيل على الاخر وتلاقي الغسالة نزلت كده، ده على مساعدين. اتمنى ان انتوا تكونوا شايفين كده. ثانية واحدة، هنعمل كده اهو، نيجي من الزاوية دي وهنعمل كده زي ما انت شايفة الحلة بتنزل. الناس بتقول الحلة بتنزل ليه؟ دول مساعدين على سوست. تمام؟ فعندنا الميزان اللي موجود امام حضراتكم دوت، طبعا بيظبط الغسالة عن طريق رجول الغسالة، سواء بتعلي او بتوطي، بتسنطري الفقاعة الهوائية. تاني حاجة عندنا ان ما كونش الغسيل في جنب واحد، ما يكونش الغسالة عندي اهي تمام واكون الغسيل في مكان واحد. التقل هنا هتفضل تخبط هنا، طب جه هنا هيخبط هنا. تمام؟ احاول اوزع الغسيل بتاعي في كل اركان الغسالة على اساس تكون متسنطرة
وتتم عملية الغسيل والعصر والطرد والشطف وكله بدون حدوث اي مشكلة. ده كده بالنسبة للخبط اللي بيحصل سببه عدم اتزان الغسالة على الارض او تلف في المساعدين اللي موجودين في الغسالة. ده كده ردا على المتابعين. وبإذن الله احط لكم في الوصف جميع الفيديوهات اللي خاصة بالغسالة الفوق اوتوماتيك، سواء بقى بالنسبة للناس اللي بتسأل على موضوع ان انا عايز اشطف بس، عايز اعصر بس، عايز اغسل بس. هنحط قائمة خاصة بالفيديوهات في صندوق الوصف، رابط خاص بقائمة الفيديوهات تقدري تشوفيه طريقة تنظيف الغسالة، ازاي ان انت تقدري تنظفي الغسالة، تنظفي الفلتر، تقومي بعمليات غسيل منفردة على الغسالة. كل شيء خاص بالغسالة، عملية السوفت وير للغسالة، ازاي ان انا لو الغسالة بتاعتي ملخبطة ازاي انا اعمل لها سوفت وير وترجع زي ما كانت بإذن الله. كل الفيديوهات ديت هنحطها في صندوق الوصف، قائمة كاملة خاصة بالرد على أسئلة الناس اللي بتسأل، اللي هو مثلا مش عايز يخش على القناة أو عايز يشوف حل لمشكلته. بإذن الله هنحط قائمة الفيديوهات في صندوق الوصف للي حابب يسأل على أي شيء. وبإذن الله أي حد عنده تعليق، أي حد عنده سؤال يكتب لنا، وإحنا على قد ما بنقدر بنرد على أسئلة المتابعين. طبعا فكينا لوحة التحكم دي، فكيناها بالكامل، وفكينا الجزء الخلفي عشان يعني نوريكم الليميت سويتش الموجود وصمام المية. واغلبية مشكلة عدم العصر في الغسالة الفوق اوتوماتيك بيكون سببه الليميت سويتش اللي هو موجود في الخلف هنا. وطبعا عملنا له فيديو مخصوص. وبرجاء تنظيف الفلاتر اللي خاصة بالمية، كنت مثلا موصلة السخن او مش موصلة البارد، فبرجاء ان انت تراعي عملية تنظيف الفلاتر بتاعة المية من الرواسب عشان المية تخش بشكل طبيعي. اتمنى ان نكون افدتكم بالفيديوهات، واتمنى ان انتوا تكونوا استفدتوا. ولو حاسس ان انت استفدت ولو بمعلومة صغيرة، يا ريت تعمل شير للفيديو، سبسكرايب للقناة لو ما كنتش مشترك، وتابعنا بإذن الله. هنقدم لكم أحدث الفيديوهات على قناة ابن حميدو. أتمنى لكم وقت سعيد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.